تبارك الله عليكم خوتي العزاز، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال، صحة جيدة. طلعي الفوق، طلعي الفوق. ودابا خوتي نطلعو نكبو منها الحمار. ودابا خوتي العزاز راه الشتي وتطيح دابا، هذا هو وقت الشتا خوتي العزاز. هذا يوسف وقال جايب لنا باش نفطر، باش نديرو كاسكروط. اختي على الشتا كطيحها من الصباح الصباح. قالت لي لا راه بميكا ما تخافش. السلام عليكم اخوتي المشاهدين العزاز الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نبغيكم تكونوا على خير وبخير وصحة جيدة خياتي العزاز. فيديو جديد، نهار جديد معاكم ومع جميلة. احنا جبنا الخريشه ديال التبان لما كانوا شادين، عاودوا شحال قيدوا علينا. انا ما عندنا ما نقيدوا عليك، بحال كي عندنا غتديوه عندكم غنجيبوه بحال. ايوا دابا لما بقاتناش حنا الماكلة راه غنجيو عندكم، وما بقاتكمش نتوما راه غنجيو عندنا. هادشي اللي كيسمحوا لنا خلينا معاكم وتشطبوا لك وتتخملوا. ماشي مشكل، هي هانيه. بنادم راه عائلة غير باش شي يحضي لشي وبحال دابا بنادم اي واحد راه كيبقى مقابل الدنيا. ودابا ان شاء الله غنطلعو شي تحمير لهي. وراه دابا خوتي على الشتيوه صراحة انا كيحمقني شي جوج ديال الشتا، ولكن عرفتي حنا هذيك الريح بحال تيعمر معنا في الدار. ايه وكل شيء. نحن لا الجهة الفوقانيه ماشي الجهة التحتانيه، الجهة التحتانيه معنا فيها الشراجم هذه معانا. لا انا واخا ماشي على السراجم، حتى حنايا كاع السراجم وهكا كتسمع. هو هاد البرد هاد النهار عاصفي. شي بلايص طاحت فيهم الشتا. واحد هذيك ما عرفتش يسميوها بعدا، مساكن عنهم الفيضان. وهادو خوتي العزاز راه كتعجبهم الشتا هادو. وان شاء الله غيمشي ليهم داكشي ياكل. وان شاء الله غادي نشاركو معكم في هذا الفيديو بزاف الحوايج، هذا غير البداية ان شاء الله. غادي نشاركو معكم اي حاجة خوتي العزاز. وقال عنده بلا ما تحليها، هو عنده عام فوق فيها تم، هاي خليها تما كاين تيجي ايوب يكبلو شعير. انا حليتها وانت باقي على الخمس. طيب ديري هاي والطوبيه هنا وديري عليه الطوبيه. ندخلو تحت داك السقايف باش ما كطيحش عليه الشتا. عرفتو تبان لي ما يدخلش. ديروه تحت الدروج. تحت الدروج خصنا يقطر. ولا زاد غيتيكحال ما كيبقاش. لا ما يبقى يولي كحال صافي كيغمال اصلا. تيولي يدير الغمال ولا لا. تبقاو معنا خوتي عزاز على هذا الفيديو. دابا خوتي تطلع واحد الريحة من الارض ملي كتقطع الشتا، كتطلع واحد الريحة واعرة. هايدا يا خوتي العزاز. دابا راني اميمة خليتها عند عكوزتي. في غادي سي محمد تبارك الله دوز نمشيو عند عكوزتي نشوفو اميمة خليتها مع مقابلاها. ملي كنكون اخوتي عزاز مشغولة كنديها لها لتما كايني، وملي كتنوض تبكي كتعيط لي كتقول لي اجي اش كتقلب فين تخبع. كدير جوج دورات ولا ثلاثة كتنوض نايض. دابا الربيع انا الثلاجة معاهم كيخص يخدم حتى كيولي صفار بحال هكا كندير هكاك تيجي احسن. هكا كندير كيصفار هكاك ملي كديريه في الفريكو. دوك الربطات دابا، دوك الربطات هما درتهم حنا بجوج. انا نوريك كيف. والربيع طري. القطيطه اش كديري؟ زيد انا حلف عليها عشوار ولا ماشي عشوار، هذا راه المشوار. تنديرو دابا هكايا كنديرو في الطاسه في الفريكو ونخلي ملي كنبغي كنهز معلقه من تحت هكا خوتي العزاز. والله الا هكا كنديرو هكا كنلقاه ولا صفر بحال كيصفر وكيضيع ما كيبقاش ديك الجودة ديالو ديك الطراوه. نحيدو من ديك القضية اللي جاب لي غادي نحيدو خوتي باش كيدوز لي ونوصل هاد الفويتات هادو. وهاد داكشي ديال اللي حيت من الربيع ها هو غادي نجمعو وغنكاردو بصايله. جاية تعاونيها؟ غنديرهم اخوتي العزاز الدجاج. ها اميمة وغادي تتابعونا ان شاء الله. انتم اميمة راه ولات كتوقف على الطبلة ودير الشغب حتى هي قالت لك. تبارك الله على خيرات. شوفوا الخيرات ديال هاد البصله تبارك الله، اللهم صل عليك يا رسول الله. وغادي معنا الربيع وجيبوا لي نحط فيه هاد الحوتات، ولكن هو راه ولدو بعدا قبل ما ولدو. دابا راه تبقى تخدم معاك الشغل، غتبقاي تخدمي الشغل. قولي ويا ويا ويا. شو ما عرف شنو دارت في فمها. تبارك الله خوتي العزاز الحوت تبارك الله يا سلام. انا راه الشطون، الشطونه جميلة وما يكون فيك شطون. انت اللي فيك الشطون، ما فياش شطون. راه كتغسل داك الحوت، هذاك الشيء اللي غيبقى تما كذا غتعطيه للدجاج. اشنو راه كتقول دابا خوتي العزاز؟ من دابا راه ما بقات تخلي حتى بلاصة، كتعيا ما تبدل لها جميلة. ودابا ملي خليتها في الصالون ها هي كتخرج لبرا ما كتخلي حتى بلاصة. راكم عارفين دابا ملي كيوليو يديروا تيبداو يحبوا ما كيبقاوش يرسموا. وراه كتهضر ما عرفنا شنو كتقول. الله يخلينا ويخلي لكم وليداتكم، اللهم صل عليك رسول الله. هنا يخطيكم علينا، وتحياتي كبيرة لكم وكنشكركم بزاف بزاف. دابا ان شاء الله ملي كتسالي جميلة وكتسالي شغلها وكتبغي تنعسها كتبدل لها الحويجات ديالها وكتدوش لها وكتنعسها. الله يخلي لكم وليداتكم وكنشكركم بزاف بزاف. وها انتم معنا بزاف. انا ما جميع ان شاء الله نقاد الحوت. غادي تقليه، غادي تقليه بزاف سي محمد. غادي واش غتقلي هذا الحوت؟ هاد البصله واش غديري بها الشرموله ولا نعطيوها للدجاج؟ ديرها للدجاج. ها؟ ديرها للدجاج. ولا ديري تما كيديروش بها؟ انت كديريها تما وكتقولي غديريها للدجاج. علاش فيك هذا؟ انت تقول لي اش فيك هاد الطنجره العكريه ديالك؟ انا عارفين نطيب انا الدجاج هو واقف. غديرها غير بصله وحده. ايوا هادي غادي نشد هنايا في هاد الهاشوار وغنصاوبها. لا وهاديك اللي بقات تما. لا وهادي انت ديري هاد البصله تبارك الله خايبة. هاديك ما نعطيوهاش للدجاج، ما تنقيهاش تعطيها للدجاج. لا ديري له شي وحده. البصله مزيانه غنعطيها للدجاج انا يضيع. علاش غيضيعها الدجاج؟ غيضيعها الدجاج راه كياكلها باش كيدير المناعة. خصنا نديرو لهم هنايا المحافظ ونزيدوهم الماء ديال الحوت والريش الحوت يعجبوهم. الماء تاع المرض كيصاوب. ياه تيتش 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 تيتش. ما بقاوش كيبيضوا هنايا دوك اللي كانوا كيبيضوا. اجي اجي دابا هما راهم قبضنا لهم خوتهم. بحال الدجاج كاين. اجي تيتش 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 تيتش. هانتوما خوتي الفراج اللي كانوا عندنا حنا حيدناهم وخلينا غير هذا لحقاش كيتضاربوا، خلينا غير هذا تبارك الله. هذيك البصله راها مزيانه لهم، كنشوفهم كيديروهم البصله وكيديروهم حتى الحامض في الماء جميلة. ايوا كاين الحامض. دابا نقردوا لهم شوية الحامض ونديروا لهم حتى هو كي بيبي بيبي بيبيات ما كاينينش هنا كاع، ما عرفتش فين يمشي. هادو دابا راه ان شاء الله غيبداو يبيضوا هاد العتوقات هادو جميع ديال الفيوم، يعني فيومي الذهبي. دير ولا خبارات. الحيوان اللي ما مسكين ما فاهم والو في هاد الحياة، ما عندك ما تقولي فيه. وتبارك الله عليكم المشاهدين العزاز والجميع. لا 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 اجي سي محمد الزاهي اجي. قال لك نون وكحل العيون خصها تطلع فوق البوطاجي. نزيدو معاه. وانتيا مشرمله وغطلعي فوق البوطاجي. مشرمله بحال الحوت. عطيني تشرملي. قولي. ما غتشرملي؟ ما غتشرملي؟ ها كتلعب بديك الطحانه زي قالت. تتحبوا خوتي العزاز راه كتوسخ. شوفي ما تقوليش عاد تحتاجيش عاد تبغي، راه عارف الدراري ملي كيبداو يحبوا راك والله واخا تلبسيهم ملي ما لبسيهم. راك حزينة كاع. هي قالت لك تطلع فوق البوطاجي وتجلس. دابا ان شاء الله غدير لنا شي اللي تيدي بها ديتها هي يدها فيه. حويتها الطريين باش غنتغداو داكشي يا سلام. المراة تبارك الله حادقه، هنا يخطيها عليا عمر الداري. حشمتيني. ويلي كتحشمني. نسوها كده. انت حادي غنقوم. باينة على وجه الطراف. ماشي؟ قال لك وهي الحداقه. حادقه وقاده تبارك الله. كطير هنا وتجي لهيه. طايره ما عنديش معاه. طايره ما عنديش معاه. ايوا هي الحداقه زعما. ملي كيكون حادق تيكون تيطير هنا ويجي لهيه. او الحبيب. انت لا انا ما عنديش مع الطايره. انت كطير في الوجه واه. انا قاعدين الطايره والطايره قلنا نتاو كيضحك. يلا العزاز هانتوما معنا ان شاء الله نشاركو معكم غديودنا بسيطة هذا النهار. المهم غديو على قد الحال، المهم ما مشيناش بكري للسوق، يلا جبنا هادشي اللي قسم الله. وكنشكركم بزاف بزاف، حياتنا هي هادي، وما تبخلوش علينا باللايكات ديالكم وبالتعليق ديالكم الزوينة، وهنا يخطيكم commentaire زوين، وكنشكركم بزاف بزاف.